لا مو كذا بس، لا مو كذا بس. وين الهليكوبترات؟ اللي طلعت في المقطع على الطيارة. والله ان في هليكوبتر يا عيال، والله ان في هليكوبتر. اي ورب الكعبة ان في هليكوبتر. السلام عليكم، احمد اوشونج اكس بونج. مقطع جديد اخيرا يا اخوان. انتهى ال season الاول من فورتنايت ونزل ال chapter الثاني من ال season الثاني. اسكت يا سعد. زي ما شفتوا بداية المقطع، هذه كانت البداية أول ما دخلنا. الآن راح تشوفون ثاني game أو ثالث game، ما أدري. game مرة أسطوري، في أشياء وإضافات جديدة تونا بنشوفها الحين مع بعض. أتمنى يعجبكم. شكرا لكم الآن على البث المباشر. إذا لحقتوا علينا تعالوا تويتش، إذا ما لحقتوا ما في مشكلة. وفي الأخير تكفون يا عيال، أذكركم مو ب 6 بي، لا، أي صانع محتوى لا تشتري ال battle pass لو أنت حاط كودك. تكفون يا عيال، حطوا أكواد. أي شخص إذا بتشتري إذا ما أنت حاط كود، روح اكتب أي حرف ويطلع لك كود حطه، تكسب اجر للناس. واذا تبي تدعمني انا يا احمد، ترى كودي S6B. الله يعطيكم العافية، مشاهده ممتعة. لا تنسى ال like واكتبوا لنا ارائكم تحت، وابشروا باذن الله بسيناريو البنك مع الهليكوبتر واضافه اللعبة. السلام عليكم. اوب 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 اوب، وش الحركات؟ وش الحركات؟ هذه التحديات وين اماكنها؟ Call me. اوه هذه الرقصات، هذه free ببلاش، هذه السواحات بيصيرون يسوونها لنا كل مرة. هذا بعد يحرك شوي. هذه اللي بتصير زي ال glider عيال، نركب عليها وتطير فينا. الموزه هذه في كل season لازم تجيك كذا، لازم الموزه تكون ناشبه. الرقصة ستة ونص، 7 من 10، تستاهل. هذه وش هي؟ هذه جامدة، هذه حقت خلع حلوة. نبي اشياء زي تكذا ال. هذه مظلة بعد، هذه حقت القطوه. اعقب. هذه وش بعد؟ هذه حلوة حقت، يعني ما حقت ولا شيء. دقيقة. طيب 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 طيب، ما هي مشكلة. هذه جامدة يا عيال الرقصة، والله انها جامدة، والله انها جامدة يا عيال الرقصة، مرة جامدة، والله انها جامدة يا عيال. ابي اشتري season عشان الرقصة هذه. طيب يلا خلينا نشتريها، نستعمل ولا تدرون شلون؟ قبل لا نشتري خلونا نروح نشوف ال creative. ابغى اشوف الهليكوبتر. على Loot Lake على طول، على Loot Lake. يا ربي من اول game هليكوبتر. الله يقطع ابليسكم، كلكم تبغون هليكوبتر. وينها يا عيال؟ يا عيال وينها؟ يا عيال وين الهليكوبتر؟ هذا من هذا؟ من هو ذا؟ بوتات. ايش ذا؟ ايش سويت انا؟ ايش السالفة؟ ايش هذا؟ لا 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 يا معرق، الله يلعن شيطانك يا حمار! الفرد الكوت يا عيال وش ذا؟ والله ماني فاهم شيء مرة. ابغى اروح لها بال playground. Loot Lake هذيك المدينة هذيك. وين السفينة؟ السفينة هناك. wow مرة بعيدة، تشوفونها؟ هناك. والله يا ال map صار كبير. صدقون شكله ما فيه يا عيال. تكفون. سيناريو بنك وتخطيط. راحت الليزرات اللي كانت موجودة هنا. بطلع بروح عند ايش يسمونه، المدن اللي فتحوها جديده. يا انها صدق يا عيال ما فيه، هذا واحد، او اني ما اعرف اماكنها، بس المفروض انها تكون في المهبط هذا، يعني ما بيحط المهبط الا انه يكون فيه هليكوبتر. والله ما فيه. لا، مو بزي Hijacked، ظلمنا حقين COD، مو بنفسه. بس والله ما فيه، والله يا اني لفيت الدنيا كاملة اللي فيها مهابط، باقي اخر مدينتين بروح لها الحين وبتاكد. يلا علمنا اذا شفت. والله قاعد ادور، والله قاعد ادور سليربي. اصبر اصبر اصبر. يا عيال قسم بالله انها بخاطري. وشو؟ والله انها بخاطري يا عيال. افتح. والله العظيم. اصبر اصبر. اتحصلها عندكم؟ اصبر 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 اصبر. والله يا لقيناها. زين. لقيناها. في ذمة امك. والله اصبر اصبر، لقينا المهبط حقها. حرك يا المهبط. رجال، مهبط ايش؟ ابغى ال drum gun حقي، وينه؟ ال drum gun حقي. اشكرك على المحاولات. اتوقع بنلقاها هنا، اتوقع الهليكوبتر. لا لقيتها. رسمت بنت الزومبي. ايش؟ رسمت بنت الزومبي يا عيال وانا داخل سولو، قسما بالله بنت الزومبي ثانية طلعت بنت الزومبي. الحمد لله والله. المعتوه. Come on boy، come on boy، come on boy. واحد يا عيال معي خاصية الرسبنة. والسفارة والله يا عيال. جامدة يا رجعوه. عيال، يا ساتر. وش خاصية الرسبنة يا احمد؟ خاصية الرسبنة يا ولد يمديك ترسبن زي skin ك عشان تخدع العدو. شوف ها music يا عيال، شوف اشتغلت ال music في ال map ذا، حسبي الله ونعم الوكيل. يا حبيبي ده ما يموت. والله يا عيال الخاصية دي جامدة مرة، بستخدمها الحين على واحد. زيت في حركة جديده. حط لي فخ يا عيال، والله الدنيا مفخخة. احمد اللعب غريب صح؟ مرة غريب، الدنيا مفخخة وفي اشياء غريبة. تدري وش ابغى اسوي؟ مرة يخلط. اذا ال game هذا ما جبته بندخل squad يا عيال وبنحط وبنقعد ن loot لين ما نجيب الخاصية حقت التكاثر هذه اللي تكثر من يكثر الله. يقولون ال double boom، لا سولف ال double boom في الزمن اللي يرجع، مالك امل. ما في أمل يرجع. خاصية التكاثر، خاصية التكاثر معي. طلعتها؟ ايوه. طالع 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 ايش بسوي، طالع ايش بسوي، طالع طالع طالع. بنات الزومبي، بنات الزومبي، اطلعوا عليها، شقوهم، روحوا شقوهم هناك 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 هناك. اطلقوا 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 اطلقوا، الله لا يوفقكم، اطلقوا عليها، اطلقوا عليها، اطلقوا. ما ذبحتيهم يا بنت حسبي الله عليهم. بوتات بوتات يا عيال اصليين، مرة بوتات والله يا عيال انها تخوف. تخيل تشوف بنات زومبي كذا ما يدري من الاساسي من التجاري. يا بابا يعني حافظ الماضي ومعفن، انت قلت فيني كذا. اوه submachine gold، grappler، grappler لا نهائية، grappler لا نهائية. يا عيال بجيب لكم لقطات لليل، والله يا بتعبكم لقطات، والله يا بتعبكم كليب، والله يا بيجيكم مونتاج من grappler. يمينك يمينك اتوقع. Easy come easy go يا عيال، والله اني بتعبكم يا عيال، والله اني بتعبكم. بتعبنا منتجات؟ ايوه. SCAR سرعوه. اسمعوا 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 اسمعوا. سمعون؟ سرعوا ال SCAR. اتعبكم لقطات. اتعبكم لقطات لقطات. جايك جايك الحين اعطيك لقطة جايك. لا لا الله يسلط عليك. انا استغفر الله. يما يما انا وين رحت؟ انا وين رحت يا عيال؟ انا وين دخلت؟ هذا معاه sentry gun. هذا مسوي تكاثر، مسوي تكاثر. يلا ما اخليك تتكاثر صح الحين. اوه في العالم عرقت فجأة يا عيال. تقلع الام اللي بعده يا شيخ. تبي لقطة صح؟ شكله تبي لقطة شكله. لا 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 SCAR overpower يا عيال، SCAR overpower يا عيال. Let's go! That's what! Let my small this what? مظلة جديدة ومظلة جديدة لا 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 لا. شوف المظلة الجديدة حقتنا، شوف المظلة اللي تجنن حقتنا ومظلة الفوز. أعزائي المتابعين أعلن أنه من ثاني قيم قدرنا نجيب مظلة الفوز. الأول game من أول game مظلة الفوز. لا ثاني game صح، عشان رامي بيحط في ال game الاول وانا ايش في يا اخي؟ خلاص لازم اشتري. يلا بشتري.